مساء النور عليكم فريندي فرينداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وتكونوا على خير، ونتمنى رمضان يكون غادي معكم هو هذاك، ورمضان هو غادي كيجري، ما بقى لي والو. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. المهم نبداو على بركة الله الفيديو ديالنا. ايوا هانا جيت، لا تقولوا ما جيت وجيت وما جيتكمش خاويه، ديما تنجيكم بالجديد. نتمنى تكملوا الفيديو، تفرجوا في الفيديو كامل، لانه غنهضروا في بزاف ديال الحوايج وغنناقشوا بزاف ديال الحوايج. بعد انا اليوم طالع ليا الدم ومعصبه ومضيومه، وربي اللي عالم بيا وخليه على الله. اش غنعاود ليكم؟ واش غنقول لكم؟ منين غنبدا ليكم؟ منين غنجيكم؟ واش غنسبق ليكم؟ واش غنوخر ليكم؟ وبداو ضحكوا عليا عاوتاني، يقول لك مالكي عاوتاني. ما تلقاش على من خوي قلبي، راه ما كاين حدايا حتى واحد، راه كاينه بوحدي بوحدي في هاد الغربه، ما حدايا حتى حد، حدايا غير بنياتي وراجلي. تلقاكم غير نتوما فريندي فرينداتي، كنجي كنخوي عليكم قلبي وكنعاود لكم ما في قلبي. صراحة والله حتى الغربة صعيبه، اقسم بالله. امتى كتكون صعيبة وامتى الواحد كيحس بها؟ في هاد الاجواء، ملي كتكون هاد الاجواء ديال رمضان، ملي كيجيك شي عيد، ملي كيطيح عليك الضيم، صعيب بزاف. وحدك تاحد غير بوحدك، لا عائلة لا حتى حاجه. واخا تنسمع بزاف ديال الناس كيقولك العائلة ما بقاتش كما كانت وهذه، ولكن كما كان الحال ملي كتكوني في حداك عائلتك ولا حداك شي حد، كتحس براسك راك يعني راه بحال حداك شي سند، بحال مرتاح. ما عرفتش كيفاش نوصلها لكم، لكن العائلة مهمة بزاف، اقسم بالله مهمة بزاف. فاش كيكون الواحد في الغربة كيكون بوحدو، واخا مع شنو طيبي، واخا مع شنو توجدي، واخا مع شنو تحطي، المهم غير كتحطي الطبلة ضروري كيطيح عليك الضيم. واي مغرب مستحيل ما يكونش كيحس بهادشي اللي انا كنحس بيه، سواء في رمضان، سواء في الاعياد الصغيره، الاعياد الكبيره. المهم انا هادشي باش كنحس، هادشي اللي جيت صافي غلبوا عليا الدموع، نقص حيت سميتو. ما نكذبش عليكم، انا من النوع اللي كيطيح عليه الضيم، ومن النوع الاجتماعي اللي عزيز عليه الجماعه، عزيز عليه ماشي اي ناس، طبعا ماشي اي ناس كنجمع عليا، الناس اللي كيشبهوني، الناس اللي بحالي، الناس اللي كنحس بقلوبهم بحال قلبي، ماشي الناس الغدارين، الناس المنافقين، الناس اللي كيقلبوا غير منين يعطيوك، الناس اللي كيقلبوا غير منين يطيحوك. الناس وهادو هما اللي ولاو بزاف وما اكثرهم. داكشي علاش انايا بزاف ملي جيت للغربه ما بقيتش باغا ندير صحابات، ما بقيتش باغا نتعرف على ناس اكثر من داكشي اللي كنعرف. المهم غنناقش معكم مواضيع دابا، نبداو. جيت نوريكم المعنى الحقيقي ديال الكور وعطي العور. هاو هو زعما كديري كويرات وكتلوحيهم في الطاجين. عرفتي شنو؟ داك اللي ما لقى ما يدير وكيحاول يخلق اي هضره وباغي يهضر، غير باغي يهضر وصافي. هي انا دابا غير باغا نهضر باش ندوز دقائق وندوز ساعات، باغا نهضر وصافي. قلت مع من نهضر؟ ما كاين حتى حد معبرني، ما كاين حتى حد يديها فيا، كاينين غير فريندي هما اللي غادي يعبروني مساكن، نمشي نتعاود معاهم. هانتوما انا جالسة كنكور في الكفسه، كنكور وكنعطي العود، كنكور وكنعطي البوطه وباي. نداء الى جميع المغاربه، نداء الى جميع العرب، نداء الى كاع الناس اللي كيتفرجوا فيا والناس اللي ما كيتفرجوش فيا. غير واحد السؤال: علاش حنا القنوات الصغيرة واخا عندنا محتويات زوينة علاش ما كتفرجوش فينا؟ تفرجوا فينا حتى حنا، عطاونا فرصه، راه قنواتنا زوينه. وماشي غير انا، كاين بزاف ديال القنوات. انا كاين شي قنوات صغيرة اقسم بالله كنبقى نتفرج في الطبخ ديالهم وداكشي اللي كيديروا راه لا يعقل، يعني ما شاء الله عليهم. مازال انا نقول ماشي طباخه، يعني كندير روتين ديال خرجاتي، ديال داري، ديال الماكياج، ديال السفريات، ديال يعني ماشي محتوى ديالي الطبخ. انا بالعكس يعني الطبخ كنشوف من عند الاخوات وكنبقى حتى انايا نجرب، يعني ماشي شي طباخه اللي تقولوا عليها واو. لكن كاينين شي قنوات انا كنتفرج فيهم اقسم بالله الى ما شاء الله، كاينين شي قنوات اللي طالعه وضاربه ومع انه داكشي عندهم عادي، وكاينين القنوات الصغيرة اللي تبارك الله وما شاء الله. كنتمنى انكم تدعموا القنوات الصغيرة وتزيدوا بها لقدام. يعني نتوما كتقولوا كنحاربوا التفاهه، كاين قنوات ما فيهمش التفاهه، بالعكس فيهم تيشاركوا يومياتهم، فيهم الطبخ كيفيدوا بهم الناس. يعني كنتمنى ان بحال هاد القنوات تطلع، ومنهم قناتي يعني زوينه. انا بالنسبة ليا انا قناتي زوينه، والله اعلم بالنسبة لكم نتوما ما عرفتش. المهم بالنسبة لي انا كنشوفها انها زوينه، لكن المشكلة انا كتبقاي كتعذبي على الفيديو وكتمونطي وكتصاوبي والنهار كله انت واقفه، في الاخر ما كيطلعش الفيديو. ما عرفتش علاش وما عرفتش شنو هو السبب. حنا ما بغيناش نديرو شي حاجة ديال التفاهه، بالعكس بغينا شي حاجة اللي يكبر فيها الجيل ديالنا، شي حوايج اللي تكون زوينه، نقل لكم شي صوره زوينة اللي الواحد يكون كيتفرج فيه عادي انه يتفرج داك المحتوى مع والديه او وليداتك الصغار يتفرجوا فيه. فما عرفتش شنو هو السبب لحد الان، ما عرفتش شنو هو. المهم راني جالسة كنخلط كيكه، طلعت زوينة راه غنشاركها معاكم، ما طلعتش زوينة كما موالفه كطلع ليا، يا كتهبط يا كتحرق يا هادي، راه ما غنشاركهاش معاكم باش ما تضحكوش عليا. ما كنبغيش اختي اللي يضحك عليا، واخا انا بالنسبة ليا اقسم بالله عادي كما طلعت نشاركها معاكم ونوريها لكم، لكن ما عرفتش احساسي من الداخل، احساسي حتى انا عندي الحاسة السادسة كتقول لي ان هاد الكيكه غتطلع روعه روعه روعه، ما نعاودش لكم كيفاش غتطلع. المهم ملي غنساليها غنوريها لكم. اليوم قررت ما غنديرش الفطور بزاف لانه حرام الضياع. اول حاجة ان راجلي سافر البارح، جاتو السفيره على غفلة، فكان ضروري خصو يسافر عنده خدمة، فكاينه غير انا وبنياتي. والبنيتات تعرفوا ما كيعجبهمش داكشي ديال شنو اللي كيعجبهم اكثر حاجة هي طاكوس، البيتزات، داكشي ديال المقالي. انا داكشي ديال المقليات وداكشي ما كنديروش في رمضان لانه الناس صايمين النهار كله، معدتنا خاوية، خصنا نديروا لها شي حاجة صحية. ساع الوليدات الله يهديهم وحق الله، فاش كنديروا شي حاجة ديال الخضرة ولا شي حاجة اللي صحية كيعذبوك باش تاكليها. فاليوم درت غير طواجين ديال الكفتة، وغندير الباربه محكوكه مع خيزو، وغنزيد عليها الليمون بلا سكر، وغندير شوية ديال الحسوه مشهيه واحد شوية ديال الحسوه وبيتزات، والحمد لله اللهم لك الحمد. نعمه، كاين اللي غيرنا مسكين ما لاقيش هذيك النعمة، فدائما الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ماشي ضروري نديرو الطبالي ونديرو السفرات ونديرو، راه كل الواحد كيضل يجري النهار كامل، ملي كتحط الطبلة كتبقاي غير كتشوفي فيها، اصلا الواحد كتكون نفسه مسدودة النهار كامل، فلا داعي نعمرو السفرات ونعمرو الطبالي وفي الاخر ما تكالش والطرمه حرام. وانا اليوم مسدودة ليا الشهية اختي، زوجي قرة عيني ما كاينش، ما غدوش ليا النعمة، داكشي درت داكشي خفيف طريف، طيح عليا الضيم. طيح عليا الضيم والله صراحة. شوفوا الرجال اقسم بالله العلي العظيم، واخا يكون نقار واخا يكون ما عرفت شنو اللي فيه، لكن مهم في الدار، مهم يكون معاك في الدار. يعني بحال كتحسي راه كاين عندك شي دار، كتحسي راه كاين شي سند معاك، كتحسي. انا بعدا بالنسبة ليا انا خليهم من دوك صحاب الا تلقات كدير طورطه وفرحانه وكتمثل السعادة، ما كايناش السعادة بلا وليدات وباهم حداهم، ما كايناش السعادة نهائيا. انا بالعكس دائما كنقولها، انا مع الرجال ومع العيالات، وبا راجل وخويا راجل وراجلي راجل، وغنولدوا الرجال ان شاء الله. فصراحة الرجال مهمين في الحياة ديالنا وخصوصا في الدار. عرفتي اليوم ملي سافر حاسه بحال الكآبة كاينه كآبه في الدار، واخا بعد غداك النقير ديالو تا هو راه زوين، تا هو راه كيعمر الدار. السيد البارح جاتو الخدمة قال لك والو اليوم نقطع، فعلا نقطع في نفس الوقت وفي نفس الوقت سافر. واش هارب من حق الملح؟ ملي قلت لي راه كاين حق الملح، الناس كيعطيو لعيالاتهم الذهب من ورا رمضان، قال خليني نهرب تيفوت رمضان. واش هرب من انني تنقول ليه راه ما كنجاوبكش، راني ساكته وكنجمع لك حتى العيد، قال خليني نخوي من حدادي بلا ما نعيد معاها تصبح عليا نهار العيد. واش على قبل حيت قلت ليه فلوس الخروف، راه الرجال غيعطيوهم لعيالاتهم هذا العام لانه ما كاينش العيد كبير، فالرجال كلهم غادي يعطيو لعيالاتهم الفلوس ديال الخروف. قال لي وانت مالك ومال المغرب؟ قلت لي شنو هو، انا بلادي ما تعيدش وانا نعيد، والله ما تكون، مع انه كل عام كنذبح، كنت في الامارات كل عام كنذبح، لكن هذا العام وبلادي ما ذابحينش والله ما نذبح. المهم الكيكه راه طلعت واعرة رائعة، داكشي باش شاركتها معكم، وشاركت معكم هاد البيتزات الغزالين الرائعين. درتهم غير شوية ديال الطون وشوية ديال الزيتون وموتزاريلا و la sauce tomate، وداكشي خفيف طريف على قد الحال، داكشي هو هذاك. درت شوية ديال الحسوه بالزعتر، شوية ديال السانوج، بناتي ما كيشربوهاش نهائيا، فدرت غير كسرونه على قدي، غنخوي زليفتي على قدي. والله الا كيطيح الضيم في هاد رمضان، سعدات اللي عايش في بلادو وحدا عائلته والناس كيطلعوا عليه والعرايض. انا والله فاش كنحط الفطور كيطيح عليا الضيم، مازال بعدا فاش كان راجلي شوية، اما اليوم فاش مشى الكآبة كلها نزلات عليا. وضروري ما نصاوب فنجان القهوة، كنصايبو مع الفطور، انا كنوجدها مع الفطور وكنحطها وكنخليها غير كنفطر داكشي، كنوض نشرب قهوتي. اهم حاجة هي القهوة. المهم ان شاء الله نكون خفيفة على قلبكم، نكون ظريفة على قلبكم، نكون غزاله على قلبكم. نخليكم ونقول لكم تهلاو في راسكم وبسلام عليكم. تنساونيش تعليقاتكم الزوينين، بصيمات ديالكم الغزالين. ما تبقاوش تدخلوا تفرجوا ليا 3 دقائق، 2 دقائق، تكتبي لي تعليق. راه كنعرف كل شيء وكنعيق بكل شيء وكنعرف الاخوات اللي كيشاهدوا بصدق، مع انه انا كنشاهد لكل شيء بصدق وربي شاهد عليا وهاد العواد. المهم بسلام عليكم، تهلاو في راسكم.